اي كويس، لكن المهم تكون سمحة. ما تخاف، القهوة الجديدة دي ظابطة. خلاص، انا حاديك القهوة بتاعتي وانت تديني بتاعتك وانا حادفع فرق. خلاص كويس، اتفقنا يا حيطة. لكن ما قلت لي الفرق كم؟ الفرق 150,000. خلاص اتفقنا، وحاستلمها منك 200 بعد الفترة ان شاء الله. خلاص سلام. والله ده هسه احسن قرار انا قررته. قهوتي دي في موقف مواصلات، احسن لي امشي محل نظيفة كده. والحمد لله القهوة اللي انا حاشتريها قاعدة في الحلة، وما حيضطر انا ابيع حاجة برا الحلة. ادوني رمضان وانا ما مستحمل التعب. والله انا خايف اسال الزلة علي وين بعد ما امبارح دقه ودق العيش. يا ود تعال. نعم يا عم حيطة. أريت فكيت علي ولا لسه قاعد تكفته؟ لا لا صاحبك فكيته امبارح، ما تخاف. خلاص ناديتني ليه شنو؟ ناديلك عشان عندي لك شغل. شغل شنو ده كمان؟ يعني ابقى زي زيزو انت كل شويه قاعد تكفته ده؟ لا طبعا انا ما موافق. لا لا ما تخاف، قهوة شنو؟ ما دايرك تشتغل في القهوة. خلاص حتشغلني شنو؟ انا دا ابدل القهوة بتاعتي دي، وفي زول انا داير ابدل معاه القهوة بتاعتي، يعني انا اخد قهوته وهو ياخد قهوتي. يعني انت ماشي من الحلة يا عم حيطة؟ لا لا القهوة دي اشتريها قاعدة في الحلة، بس انا حاديك قروش تديه للزلمة ده اشتري منه القهوة. تشتريها منه كيف؟ انت ما قلت لا تبدلها؟ ايوه انا ما حادفع فرق يا حمار. خلاص ما تقول حمار. خلاص انا حاديك شنطة قروش لما تديها له تعال. واجيك ليه؟ وانا حستفيد شنو لما اودي الشنطة؟ حاديك 5000 لما ترجع. خلاص جيب الشنطة هسه اوديها له. لكن الشنطة لو حصل لها حاجة حاقتلك. لا ما تخاف، شنطتك في عيني. خلاص امشي هسه وتعال لي بعد المغرب. حاضر. خلاص كده كويس، انا ما حاضطر اتحرك من مكاني حتى. ندي القروش للود دي وهو يوديها للزول، ونفتح القهوة الجديدة احسن من القهوة اللي قاعدة جنب موقف المواصلات دي. اهلا باللي سابني امبارح وجرى. يا اخي ريت كنت عارف استفيد حاجة لو انا كنت كفت معك. يا بعد كده ما تتوقع مني حاجة، فاهم؟ وانت متى عملت لي حاجة؟ هسه انت ماشي وين؟ ايدك عشان نمشي نلعب بلاي ستيشن. لا ده لسه انا ما فاضي لك. قصدك شنو ما فاضي لي؟ يا زول قلت لك انا عندي شغل وما فاضي لك. بعد المغرب نلعب بلاي ستيشن. يا زول انت لعبت كورك ليه عشان شغل؟ شغل شنو ده كمان؟ لو بدك تجيب حاجات الفطر ناس البيت ما في مشكلة، لكن ما تكورك يا زول. يا علي استنى يا اصبر يا زول استنى، انا ما قصدي. يا اخي الله اصالحه بعدين، اول شيء اعمل الشغل بعد كده اصالحه. يا ترى هو داير يشتغل شنو عشان يتكلم معي كده؟ انا لازم انا عارف. اخوك جاريها. الو ايه؟ داير ماشي للبيت؟ كويس كويس انا جاي جاي كويس. هعرف بعد الفترة. يا هسه جيب الشنطة عشان نوديها. امسك. خلاص سلام بعد كده يا عم حيطة. السلام عليكم. دي شنو الشنطة دي يا ياسين؟ دي فيها قرش يا عم حيطة. القرش دي بتاع شنو يا عم حيطة؟ ده يشتري بقى قهوة غير دي. بل يا ياسين ده اتبع له قهوة؟ ده وصل للزلط ده يبيع القهوة وحيستلم 5000 أول ما أرجع. وده الشغل اللي انت قلت لي جبال؟ خلاص انا ده هشتغل مع الواد ده يا عم حيطة. تشتغل مع من يا زول؟ شتت شاي، انا ما عندي قرش اصلا. كويس. شايف الفلاش ده؟ اي ماله؟ شو جرايمك كلها ان شاء الله. لا لا خلاص حاشغلك. وهاخد ضعف اللي هياخده ياسين. كويس كويس. خلاص رايح يا علي. كويس انا جاي وراك. بليا والله القهوة دي ظابطة. يا تقول ما شاء الله. والله ما شاء الله، بس بعد كده كل يوم انا حاجي القهوة دي. هذا تشربوا شنو انتو؟ لا، نحن ما جايين نشرب. خلاص جايين مالكم؟ عم حيطة رسلنا هنا. حيطة؟ والله حيطة ده دفعتي. جبنا لك ال 130 بتاعتك. يا زول 130 بتاع قلبك، انا متفق معاه ب 150. يا زول انت راح تقول في شنو؟ انت اسكت يا ياسين. يا زول ما عندنا غير ال 130. انت مالك يا زول؟ ده تبيع القهوة ولا داير حاجة تانية؟ يا زول خلاص بدل نبيع حاجة شتت. يا زول خلاص حنيت عليك، هديك 145,000. يا زول 150 وما حنقص ولا جنيه، ولو كترت معي في الكلام حنخليها لك 200 مكفول. خلاص اديه ال 150 يا ياسين. ما كان من الاول الا تعمل لنا مشاكل يعني. يا زول انت مالك جد كده؟ يا زول الا اغلبك. يا زول تغلبني وين اصحى؟ ده الشوط الاول لسه ما انتهى وانا غلبك 3-0. ومشى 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 ومشى، جول جول يا زول. يا زول جول في الوسطين عديل كده، انت ما هتخجل؟ والله انا حاوريك. كده اصبر اشوف ونرد على ربنا. الو. داير تلعب معي لعبة؟ اي انا عندي لعبة. وكيف بنلعبها؟ كده يا زول مزعج. ده بنضرب لك ده يا اخ. ما مهم، راح نلعب سوا. اخوك قاريها عارف اللي فيها الجات الزول ده تاني. بسويها. وانا ده اخوك معديها رقم مجهول. جول جوا. تنتظر يا ياسين. كويس كويس. كده هسه اشوف المصيبة ده. الو. اخوك قاريها عارف اللي فيها الجات في راسي زاد بس. الو. كيفك يا ود عبد الله؟ منو معي؟ ما تسألني السؤال ده تاني يا علي. يعني انت اتضربت ليا لما كنت قاعد في البلاي ستيشن؟ يعني يا دوب عرفته؟ لكن انا حذرتك. يتوقع مني اي حاجة تانية يا علي. خلاص اول شيء انت جبت رقمي من وين؟ يا اخ انا ما عارف رقمك، بس انا كمان عارفك انت هسه وين بالظبط. عاوز داير مني شنو؟ انا ما داير منك حاجة، انت الداير مني بس ما واخد بالك. وانا حاضر منك شنو يعني؟ قروش. انت ما داير قروش يا زول؟ خلاص ده مقابل شنو؟ مقابل مهمات انت حتعملها. خلاص ان شاء الله الرقم يستاهل. لا الرقم يستاهل ما تخاف، حديك 10,000. 10,000؟ اي 10,000 يا علي. خلاص دايرني اعمل شنو؟ دايرك تدي كف لاي زول يشوفه في وشك. كيف يعني اول زول يظهر لي في وشي اديه كف؟ يا زول دي المهمة، لو ما عجبك على كيفك. خلاص كويس، لكن بس لو زول انا بعرفه معاها مش فاهم. يا شوف مش ذاك عمك حيطة؟ There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so